سلام بنات، مرحبا بكم في قناة ام زيد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد كيكس هذا، كيسميوه كيكس الماكينه، كيكس الوطني، كل واحد شنو كيسميوه. انا بالنسبة لي عندي عزيز بزاف وكنعملو في المناسبات وفي الاعياد، وحتى ملي كيجيو عندنا شي ضياف هكا عزازي. نبداو بسم الله على بركة الله. عندنا طاسه د السكر وطاسه د الزيت وطاسه د البيض. بالنسبة للبيضه كنعمروا الطاسه، ممكن تجي فيها 7، ممكن يجي فيها 8، ممكن 6، على حساب الحجم ديال البيض. ومعنا شوية د الجنجلان وواحد الليمونه محكوكه، يعني كنحكوا لها غير الفوقاني ديالها، ما كنوصلوش لداك الابيض. وعندنا معلقه د الخميره وكيلو د الطحين. كنبداو بسم الله على بركة الله، كنخلطوا البيض ديالنا مع السكر.